الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفينا وقانا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والأمداح والملاء والمواء والقمد والمرز والسكن والحسن واللم اسمه مكتوب مرفوع منقوش محفوظ في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدسا مؤثرا مطهرا منورا في البيت والهل والهرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الهدى نور الهدى كافي البراء مصباح الظلم جميل شيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله واسمه والجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين أو أدنى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين أنيس الزلمين راحة العاشقين سراج السالكين شمس العارفين رحمة للعالمين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب کعبہ قوسین محبوب رب المشرقین ورب المغربین جد الستین الطیبین الطاہرین الحسن والحسین مولانا ومول الثقلین سلطان الانبیاء القاسم محمد ابن عبداللہ من نور اللہ المتجلى وبتجلى يديك قال له الواحد الأحد يا نور نوري ويا سر سري ويا خزائن المعرفة أبدأت ملكي عليك يا محمد صلى الله عليه وسلم ملة الأشقياء أنت الأرض كلهم يكذبون ردائي وأنا أكذب ردائك يا محمد صلى الله عليه وسلم سند الله سيني يا رسول الله سند الله سيني يا رسول الله زہی شفیع گناہگاروں زہی شفیع گناہگاروں رسول اکرم امیدگاہ امیدواروں امیدگاہ امیدواروں یا ایھا المشتاقون بنور جمالہ صلوا علیہ وآلہ وصحبہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم صلی علیہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين